ليه عايز تروح البيت؟ عشان هو بيتنا. طب ما ده كمان بيتنا. لا ده مش بيتنا، عشان بابا مش عايش معانا. وبعدين صحيح بابا ما جاش ليه؟ عشان بابا مش هينفع يجي هنا. ليه؟ تيتا مش هتوافق؟ لا يا حبيبي، تيتا بتحبنا وبتحب بابا، بس في حاجات كده حصلت لما تكبر هبقى احكيها لك. ماما انتوا اتطلقتوا؟ انت جبت الكلام ده منين؟ سمعتكوا انتوا وبابا وانتوا بتتخانقوا، بابا قالها لك كذا مرة، وتيتا قالتها لك في مرة وانا قاعد معاكم، و يوسف صاحبي بابا ومامته اتطلقوا، وهو قال لي ان بابا ساب البيت ومشي. ممكن تخلص الواجب بتاعك بقى، والكلام ده كلام كبار ما ينفعش تتكلم فيه. لا ماما انا عاوزه اتكلم دلوقتي، انا بقيتش صغير. ممكن تخلص واجب العربي عشان بكره لما تروح المدرسه وانت مش عامله مش هيبقى كويس. ممكن. حاضر. برافو يا حبيبي، شاطر. وانا كده مش هشوف بابا تاني؟ لا هتشوف. تحب اخدك بكره تروح تعيش معاها على طول لوحدك؟ لا انا عاوز اعيش معاكم انتوا الاثنين. مش هينفع تعيش معانا احنا الاثنين، عشان زي ما انت قلت من شويه احنا اتطلقنا. مبسوط كده؟